ده شيخ معالج ولا متحرش كذا؟ كل حاجة ظهرت في نظرات عينيه وهو بيبصلي بصات استحالة أي ست تغلط فيها. بس هو كان في موضع القوة، هو اللي معاه الخادم من الجن مش أنا. هو اللي قرر يدمر حياتي كلها. عروسة زي أي عروسة كانت بتحلم بالحياة الوردية اللي هتعيشها مع الراجل اللي اختارت إنها تكمل عمرها معاه. بس القدر كان له رأي تاني خالص، ومع بداية الجواز بدأت المشاكل تظهر في حياتي، وبالأخص مع جوزي. مشاكل ما كانش لها أي تفسير غير إنها بتحصل وبس. ومع كثرتها بدأ الشك يدخل جوه قلب أمي وأبويا. ومع أول فرصة ولما رحت لهم غضبانة قرروا يعرضوني على شيخ عشان يشوفوا أنا فيا ايه. وجه الشيخ اللي أول ما شفت وشه الأسود وعينيه الجحظة عرفت من جوايا إن ده استحالة يكون شيخ. بس أنا كنت تحت مطرقة أبويا وأمي. وفعلا بدأت أول جلسة وأنا مجبرة. مددت على السرير وبدأ يقرأ كلام معرفش هو ايه، عشان أحس بعد دقايق إن جسمي بيتخدر وبغيب عن الوعي. بس إحساسي كان لسه واعي، وكنت حاسة بإيديه بتلمس جسمي في كذا مكان. اتصعقت من اللي بيحصل وحاولت أقاوم بس ما كنتش قادرة، كأني في مرحلة من الشلل النوم. والمخيف إن أمي كانت قاعدة ورايا وما كانتش ملاحظة حاجة. عدى الوقت صعب ومخيف قوي، بس في النهاية فقت من الخضر العجيب عشان اسمعه بيقول انا عليا مس عاشق. وهو ده اللي بيخليني افتعل مع جوز المشاكل. والغريب انهم اقتنعوا بكلامه الا انا اللي كنت عارفة حقيقة القصر اللي قاعد قدامي ده. بس ما كنتش عارفة انا ممكن اتكلم اقول ايه من الاساس. وفوجئت بيه بعد يومين جاي من تاني عشان جلسة جديدة، وبدأت ارفض بشدة واطلب منهم بكل غضب ان الراجل ده ما يجيش تاني. بس لا حياة لمن تنادي. وهو كان عارف ازاي يسيطر عليهم ويفهمهم ان اللي بيتكلم ده الجن اللي عليا مش انا، وانه رافض اجي لانه مش عايز يخرج منها. وللأسف صدقوه هو وكذبوني انا، وبقوا بيخلوني اقعد معاه بالعافية. 4 جلسات عدوا عليا زي ساعات من الجحيم، وانا في اسوأ حالة ممكنة. وفي النهاية رجعت بيت جوزي وانا متدمرة ومخنوقة جدا. كنت بتمنى ان الموضوع يكون انتهى، بس دي كانت مجرد بداية. ومن يوم رجوعي وبدأت أمور عجيبة تحصل في شقتي. كل شوية حاجة تولع أو كهربة البيت تبوظ. مرة التلاجة تسخن وتحصل قفل في الكهرباء من تاني. لمبة تضرب بدون أي أسباب. وعشت في رعب قاسم مفقتش منه غير وجوزي بيتصل بنفس الشخص وبيحكيله اللي بيحصل، وطلب انه يجي يبص على الشقة، مع اني كنت رافضة رفض قاطع. بس جوزي كان ماشي بمبدأ أهلي، ده الجن اللي رافض مش أنا. وفعلا جه يلف في شقتي كله ويبص بعينيه القذرة في كل ركن فيها، حتى المطبخ دخله. وفي النهاية قال إن مفيش أي حاجة هتحصل تاني ومشي. وفعلا بعدها ما حصلش أي حاجة من الأمور دي، بس بدأت أمور مرعبة تحصل. ومع أول ليلة قرب مني جوزي، وأثناء علاقتنا لمحت شخص واقف قدام الباب بيبص علينا. حسيت وقتها بجسمي كله بيتشل عن الحركة، حتى لساني ما كانش بينطق او قادر احكي اللي بيحصل. حتى لما جوزي مشي على شغله سمعت صوت انفاس حد نايم جنبي، وتملكني شعور ان في حد جنبي. وبدأت تنميلة غريبة تمسك جسمي كله. اعصابي كلها انهارت، خاصة وان بقيت اشوف الشخص ده كل ليلة قدام باب اوضتي بيتفرج علينا واحنا نايمين. حتى لو الباب مقفول بشوفه، واحساس انه يبقى نايم جنبي مبقاش يفارقني. ومع استمرار الرعب ده قرر جوزي يكلمه من تاني. وقتها بس صرت وغضبت، ولكن كالعادة استحالة تقدر تغير فكر إنسان مؤمن بالأمور دي. واتصل بيوجي من تاني، وأول ما شافني ابتسم ابتسامة خبيثة وطلب من جوزي يقعد معايا لوحده. بصيت لجوزي بصة رجاء، بس هو كان شايف انه راجل عجوز وشيخ واستحالة هيعمل فيا حاجة. وأول ما خرج فوجئت بالدجال ده بيهمس في ودني وبيقول انا مستخسرك في الراجل اللي برا ده وعاوزك ليا انا. بصيتله بذهول وانا مش مستوعبه قذرته دي، عشان يكمل بكل خبث ويقول مش هخليه يقدر يقرب لي غير لما انا اقرب لك، وانت استحاله حد هيصدقك لان عارف انا بعمل ايه. حتى شوفي، لقيته بينادي بصوت عالي على جوزي وبيقول الجن اللي عليها عنيد، ده حتى شتمني، بس انا هقصله لسانه لو كررها من تاني.
وقتها بس شهقت من الخوف وجريت حضنت جوزي وانا ببكي وبقول له خلاص مش هعمل حاجة تاني، بس بلاش تجيبه هنا. لقيته ابتسم ابتسامة قذرة وقال له ده هو اللي بيتكلم، لان خلاص كنت هحرقه الليلة بس خفت عليها هسيبه الجلسة جاية. وسابني ومشي وانا في حالة هستيرية من الغضب والخوف خلتني اكسر في كل حاجة قدامي واصرخ بكل غضب الدنيا. وللأسف ده كان بيأكد لجوزي ان فعلا عليا جن عاشق. وعلى بالليل شغلت القرآن ونمت، ومشي جوزي على شغل وصحيت انا على رنة موبايل. ردت وانا لسه حاسة بالتعب عشان اسمع صوته وهو بيقول وحشتيني. جسمي كله ارتعش لما سمعت صوته، وقبل ما اقفل كمل وقال اياك تقفلي السكة والا هتلاقيني واقفلك على باب الأوضة زي ما بقف كالعادة. جسمي اترعش اكتر واتكلمت بصوت مرعب انت عايز ايه مني؟ ياه، لسه لابسه العباية اللبنة دي من امبارح؟ لا مش لابساها وملكش دعوة. لا لابساها وكمان لابسه تحتها. بدأ قلبي يدق اكتر واكتر وخرجت اشوف القرآن مش شغال ليه عشان اسمعه بيقول ما تخليكي على السرير زي ما انت وانا هشغلك الراديو لما نخلص. صرت فيه وقتها وقلت له غوري بقى ابعد عني، عشان يرد بغضب ايه يا بنت شايفه نفسك ليه؟ انا لو طلبت اي واحده هجيبها، بس انت عجبتيني وانا حبيت ارجع شبابي معاكي. بعدها اتكلم بسرعه وقال جوزك داخل دلوقتي اياك تقولوله اني كلمتك، سلام. وفعلا قفل واشتغل الراديو والتلفزيون على القرآن، ومفيش ثواني ودخل جوزي من باب الشقة مستغرب ازاي مشغله القرآن على الراديو والتلفزيون. وعلى بالليل قطع النور من جديد وقررنا ننام على نور الكشاف، بس فجأة وبدون مقدمات صرخات بكل فزع الدنيا. انا كنت شايفة شيء بشع زي القرد نايم جنبي. صرخت اكتر واكتر وجريت لتحت عند شقة حماتي اللي طلعت مرعوبة على صوت صراخي. جوزي نزل يجري ورايا عشان اتفاجئ ان شكله بقى عادي خالص. وقتها اتحججت قدام حماتي ان اتخضيت لما النور قطع عشان اعدي الموقف، واتصل جوزي بوالدي واخويا عشان اتفاجئ بيه جاي من تاني معاهم. اول ما شفته صرخت وقلت له انتوا جبتوا القصر ده تاني ليه؟ لقيت والدي بيزعق بيقول عيب اللي بتقوليه ده. لقيته ابتسم وقال انت حضرت، طب كتفوها عشان اعلمه الادب. وفوجئت بجوزي واخويا بيكتفوني جامد وهو قدامهم نزل بكف ايديه على وشه بكل قوة. بكيت جامد واستنجدت بوالدي اللي كان بيبكي وبيقول سامحيني يا بنتي. ضرب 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 لحد ما تقريبا اغمى عليا من الوجع والقهر. انا بضرب قدام اهلي على وشي وهم بيكتفوني كمان. فقت عشان اسمعه بيهمس في ودني، فرميت نفسي على الارض عشان ابعد عن انفاسه القذر. كنت منهارة مش مصدقة نفسي. لقيته طلب وقتها من والدي فلوس 3500 عشان و4000 عشان البخور ولزوم الجلسة، وللأسف دفعوله فلوس كمان بعد ما ضربني. ورجعت مع جوزي وانا حاسة بالغضب، غضب شديد. اتصلت بيه وشتمته بكل شتايم الدنيا، بس هو كان بارد ومبسوط، بل قالي انه عايز يضربني تاني قدامهم هيعمل كده، وعرض عليا ان لو مش موافقة عليه ممكن اروح لحد تاني. ما بقيتش عارفة ده قواض ولا دجال ولا ايه، وفهمت منه انه بيحتاج ستات للناس اللي بتيجي تفتح المقابر. قفلت السكة وانا غضبانة اكتر واكتر. فضلت ايام بشوف نفس الراجل قدام سريري، وكنت بنزل انام عند حماتي عشان ما اشوفوش، لانه كان بيظهر في شقتي بس لان القصر دخل شقتي انا وبس. ومع الجلسة الجديدة قررت واستعنت بالله، وزي ما تيجي تيجي عملت اكل كتير وحاولت ابان اني كويسة قدامهم. ما هو لازم ياكل بقى، وبما انه قال انه عنده السكر واللحمة الضاني بيتعبه، فانا عملت لحم دسم جدا وبشاميل ورز ومكرونة، وهو كان بياكل وكل ما يقف كنت بغيه ياكل كمان وكمان. اهلي استغربوا الموقف بس ما حدش اتكلم، وهو افتكر اني استسلمت وفضل ياكل وياكل، وخليته يشرب بيبسي كمان. ولما اداني مشروب اشربه قبل الجلسة رميته وما شربتوش، وطبعا طلب يدخل معايا لوحدنا عشان الجن يحضر بسرعة. وفعلا دخلت معاه وكنت مجهزة كرسيين عشان اقفل باب الأوضة خالص. كان فعلا تعبان ومش قادر يتكلم من الاكل الدسم اللي كله. لقيته بيمسك ايدي وبيقول لي تعبتيني معاكي. وقتها بس ابتسمت وقلت وناوية اتعبك اكتر.
وبكل قوتي برجلي ضربته تحت الحزام. صرخ وحاول يعلي صوته كأنه بيقرأ عشان محدش يلاحظ برا. ولما الباب خبط قال: مفيش حاجة، ده الجن حضر وانا هربيه. رديت عليه وقلت: هتربينا انا يا قذر، تعالى نشوف مين هيربي مين. وبكل غضب الكون ضربته مرة واتنين وعشرة، ومسكت الازايز اللي على التسريحة وضربته في وشه. كنت بنتقم بكل غضب، حقي وكان لازم اخده. فين وفين لما قدروا يدخلوا، مسكوني قوي لان وشه كان بيجيب دم ومش قادر يقف مكانه. وبكل تعب قال: انا خلاص هصرفه. ومثلت ان اغمى عليا، وفقت ان الجن فعلا هو اللي كان بيضربه. وقتها بس ابتسمت لما شفت الدم في وشه وشفت العجز في عينيه. ومن وقتها بدأت أعيد وأزيد إنه خد فلوس كتير ولازم نبطل الموضوع كله. حتى شقتي اتحججت إن لازم أسيبها ونجهز شقة تانية عشان الدور عالي. وفضلت عند حماتي ما بطلعش الشقة لحد ما جهزنا شقة جديدة. والخط بتاعي كسرته وحذفت رقمه من تليفون جوزي. كنت عارفة إنه مش هيجي غير لما حد يتصل بيه، وأنا خلاص تعبت. وللأسف أمي اتوفت بعدها، وسبت شقتي كلها ورحت قعدت فترة في بيتي ورجعت لربنا. استغفرت كتير وحسيت ان فعلا بتحسن قوي وبقت حياتي ماشية كويسة. بس اللي مقدرتش اتخطاه هو جوزي اللي انفصلت عنه. للأسف راجل بيمسكنا عشان اتضرب وبيسمح لراجل غريب يقعد معايا لوحدنا. ما يستحقش يبقى الراجل اللي عايش معاه. ورغم كل حاجة انا راضية وعارفة ان ربنا هيرضيني، وبحمده دايما وبطلب العفو. كلمتين لوجه الله من الكاتب: مفيش شيخ بيطلب يختلي بالحالة لوحده، مفيش شيخ بيطلب مبالغ كبيرة، مفيش شيخ بيضرب ويحط ايده على المريضة غير على راسها وبيكون من خلال رداء وفي وجود محرم، ويكون كل علاجه بكتاب الله والأذكار وبس. غير كده يبقى خليك راجل وضربه بالجزمة. وكانت دي نهاية حكايتنا. ما تنسوش اللايك والشير للفيديو للقناة كلها. كان معكم زيزي، استنوني في فيديو جديد وحكاية جديدة، وإلى اللقاء.